أصحاب الأخدود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود النار ذات الوقود النار ذات الوقود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود إذ هم عليها قعود إذ هم عليها قعود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود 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 तवज्जो करो बिलमुमिनीन بالمؤمنين यहाँ पर झटका देना है जी हाँ खत्म झटका दो ना बिलमुमिनीन शुहूद بالمؤمنين شهود वमा नक़मू मिनहुम وما نقموا منهم إلا أن يؤمنू إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد بالله العزيز الحميد إلا أن يؤمنू إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض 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 والله على كل شيء شهيد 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 إن الذين فتنوا المؤمنين فتنوا المؤمنين والمؤمنات والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق ولهم عذاب الحريق आगे दो बस